L'objectif سطيف اللي تحكم في l'objectif، ماشي المدرب اللي يحكم في l'objectif. وفاق سطيف toujours يلعب على الادوار الاولى، وحنا باقي لنا 8 مقابلات فيها 24 نقطه، لازم نحصدوا اكبر عدد من النقاط ان شاء الله باش نكونوا يعني في البوديوم ان شاء الله.